يا معلم، واحد سأل عليك جوه. واحد مين؟ معرفوش يا معلم، سأل عليك ودخل قاعد جوه لوحده، هتلاقيه قاعد على اليمين عند الرجالة. استنى ما نشوف الحوار ايه اللي تشوفه يا معلم. ما تشوفش ورايا. تسلوا تسلوا، اقعدوا تسلوا تسلوا. ازيك يا فندينا؟ سعادتي باشا. نور يا باشا. اتفضل. مع السلامة يا فندينا. قهوة كوارع. على عيني حاضر. قهوة مظبوط على مية ساعة. ايه الطلب الغريبة دي يا باشا؟ أبدا، لقيت مزاجي مش رايق قلت أجي أظبطه هنا. أهلا أهلا أهلا. قالوا لي إنك سألت عليا، قال. ما استغناش عنك أبدا يا فندينا. طب إيه؟ نجيب حجر، طاولة، دومينو، سيجارتين. سيجارتين نظبط بيهم دماغنا. عشان الحكايه اللي هكلمك فيها. سيجارتين ملفوفين. الشقاوه دي يا باشا. مش معقوله طبعا افندينا هيغلب في انه يجيب لنا سيجارتين ملفوفين. يا سربيه. انت جاي هنا عند افندينا. في منطقته وعزوته وسط ناسه. وانت طبعا راكن البوكس بعيد. انت فاكر ان انا جاي لحد هنا عشان البسك قضيه؟ اقعد يا فندم، اقعد يا شاه، يعني ما بتقدرش بحد. اقعد. يتوب علينا ربنا. والله العظيم جاي عايز اشرب معاك سيجارتين. ما بشيلوش. قول لي ان مفيش، متصرف، مش كيميا يعني. يا مغاوري خش لي القهوة. هتبعت تجيب من المكتب ولا ايه يا باشا؟ لا حلوة. أنواع مفتخرة. مستغربني صح؟ لا خالص. أنا بس يعني آخر حاجة تخيلها الليلة دي إن أشوف جنابك. قوم يا باشا. مغاوري السواق بتاعي. حكومة يعني. عادي. واد غلبان من الغلابة الكتير اللي محشورين في الدنيا بالزق. تعال مغاوري تعال قرب وريني معاك ايه. هو في سعادتك باشا؟ انا هعرف. هو في ايه يا باشا؟ انا معيش حاجة باشا، معيش حاجة باشا. سعادتك باشا، ده اللي انا قلت لسعادتك عليه. تمام يا باشا. مغاوري قوم يا باشا. انده على كوارع، خليه يسقيك شايف العربية. بعد إذن الباشا، بعد إذن جنابك. عشان الدماغ تعلى. يتوب علينا ربنا. الله يبارك لك يا باشا. غلابة. شايف الحباية دي يا خميس؟ هي دي اللي أنا بحاربها. أنا ماليش في السكك الأوجة. أنت عارف الكلام ده كويس. على الله تصمد للآخر يا خميس. اشمعنى أنا يا باشا اللي جاي تقول لي الكلام ده دلوقتي؟ لأن أنا كان كل همي اللي جوه جيب مغاوري، وأنت كان كل همك تظبط مزاج مغاوري. أنا بصيت لجيبه وأنت أريد دماغه. عشان كده أنا محتاج للي زيك يا خميس يبقى جنبي ويكمل اللي ناقص فيا. حط إيدك في إيدي يا خميس. نحارب بتوع الكم اللي خاربين دماغ شباب البلد دول. نحارب أي حاجة تخرب دماغ شباب مصر. ونقرا الفاتحة كمان على الحرب دي. الحشيش برا الحرب دي يا باشا. إيه؟ إيه؟ نقرا